لك من كافي يا شمقمق؟ ما هذه التبيشة؟ كل شيء في الجود. ماذا تعرف أنت عن لاموت؟ إنها ماركة حرة، جابها لصاحبي كابا من بلاد الأندلس. أنا أحب البساطة ولا أحب التبذير، وألبس لباسا مخدوما في قبيلتنا بنية تدعيم اقتصادنا. واسكو اقتصادك يخدم لي تليفونا مثل تليفون الياباني 100 ميجا بيكسل. لا تنسوا أني سأعرضكم على الروز بالجاج الأشوي، لقد جاب لصاحبي الروز من لاشين. الكل يخدمون حاجة سبيسيال بهم، وماذا عنا احنا؟ احنا ابناء القبيلة. وماذا بعد؟ هل طلعنا الى القمر؟ عندكم اللسان فقط. يلفو ان ندير حاجة سبيسيال بينا تكون فيرتي لنا بين الامم. اقترح ان نكريو اكبر حديقة لرعاية الحيوانات والازهار النادرة. تزفو، بقي لي قليل من البيجي، اريد ان انفستيه في شيء رخيص ويثير الانظار الى قبيلتنا رابيدمو. امون فرار، شكرا، وان هذا شيء امبوسيبل. ما رايكم في كرة الرجل؟ سبور يحبه الناس، نخدم فريقا ونبعثه لكوب دي موند، وهكذا نكون قبيلة تنتج كرة الرجل. زوجتي التي احبها كثيرا لا تحب هذه الرياضة لانها مضيعة للوقت، كما انها تجيب العنف في الملاعب. اخرس والا قطعت راسك. انا معك يا زعيما. يا للروعة، يجب ان نعمل كاستينج لنخير الجوار. على بركة الله، سأسرح البيجي في شاك وانتم استكلفوا بالتحضير للكاستينج. ما هذا الكاستينج الجايح؟ لا يوجد من الجوار الا كرعين المعيز. الساقة، بقي جوار واحد فقط. هيا ادخل. من هو لاعبك المفضل؟ انا احب كريستيانو رونالدو. اقطعوا رأسه. لا لا لا، انا احب ميسي. حسنا، ما هي الكاليتي التي عندك؟ انا اتقن المراوغات وسبيسياليتي لكوتسيزو وليبتيبو. اذا كنت فاس فاس مع الغارديا وجاءتك صعبة لكي تماركي، ولكن صاحبك الذي تكرهه اذا باسيت له يماركي، ماذا تفعل؟ لن احلبه، اراطيها ولا اباسيها لكي يماركي. ها هو البالون، جونغلي لنا. تبا، لا نملك الا ارجل الماعز. يجب الا ننفستي على كرة الرجل. عندها الحق زوجتي عندما قالت لي يجب ان ننفستي في العلم. هيا تفضل. سالو سيد الكابيلا، كومون تاليفو؟ هؤلاء ابناء قبيلتنا عائشين في الغربه وسيلعبون معنا. انه يهدر الافرنجيه، ولكن قلبه حار على قبيلتنا، واهم شيء انه جونغلي مليح. اذا فلتضرب تورنه في كل القبائل المتطوره، ولتجيب لجوار حتى لو كان لهم ربع علاقه بنا. أنتم سفراؤنا، نبلي با أنكم تمثلون القبيلة. الأمر ليس بالهين، ولكن هيهات، نحن لا نحتاج تكنيك ولا والو، سنلعب بالقلب. أين هي لسيكريتي أيها السنادقة؟ نحن من يأكل بزاف، حتى قلب اللوز بالخفاف، نحن نقرقش الحفاف ونحبس كونتر تريسيتي بالبرا ولا نخاف. اتركوهم يقولون لتوصيد لارجون، نحن لا نحلب الوقت، وقلناها، كل عطلة فيها خير. نحن راسة، ومن يخلط فينا باصة. سنفرح قبيلتنا وسنولي بكأس العالم. صغير ويحب البلاد، تذكروا أجدادكم الذين هزموا الجرمان، تذكروني أنا كيف أزرع الرعب في قلوب الأعداء. نحن أبناء القبيلة، في النهار ننافقي وفي الليل نريسكي، وصدق من قال قم أو طلق أو إلى الوالدي. إلى الوالدي. قبيلة قبيلة قبيلة. الآن
نضمنوا ان الشعب كله سيلتهي بكرة رجلي هذه الايام. اشعلوا للتلفاز لكي نتفرج فريقنا. تبا لقد نسيتوا لا ميساجور للديمو، لن تفتح القناة الناقلة. وي الحمد لله، هكذا سنستغل وقتنا في مطالعة الكتب.